تك تك. تك تك. هلا بيك. نريد لنا شغله واحدة. اي. احنا اذيه بالشارع وياك. اي. بس وين نروح؟ مو احنا قلنا؟ محمد شياع السوداني، خطه تخبل. اي احنا قلنا. انا كنت اشتغل بمنفذ مال رواتب. نعم. مو كل العالم عندها تكاتك. نعم. اللي يداوم بالتربية معلم عنده تك تك. صح. ابو الدفاع عنده تك تك، ابو الاتحاد جماعتي. موظف عنده، انا ينزل. اعرف واحد عنده 10. ينزل 10 يشغل ايام عمال. ليش قاعد سواق. يشتغل بيها؟ نعم. فانت شو تسوي؟ تاخذها من العالم. نعم. تطي قصقوصه بختمك. نعم. ورا فترة شهر هيك تعطيهم مهله تعينهم كلهم. اي تروح هاي الكبس راتب التكاتك 500. لا 500,000. انا هسه ماخذها ب7. نعم. وعندي وحده على السايق ماخذها ب8. ايش قد المجموع؟ 7 ب8 15. 15. ما اريد الا 15 تعيين حتى لو 500 بالشهر. والما مستوفي الشروط قلنا يبقى على هيئة الحماية الاجتماعية. الرجال الكبير وما مستوفي الشروط بالنسبة لصاحب التك تك يبقى يستلم راتب رعاية اجتماعية وتنتهي التك تك خلاص. إيه، خليه هو يبقى. هم اصحاب التكاتك ما يردونها. فوين نروح؟ هاي. اذا عندك حل ثاني اعطيني اياه وخل تولي التك تك. لا الكارثة وين؟ خلنا اليوم نخلص الحلقة على التك تك. شوف الكارثة وين؟ شوف الكارثة، شوف شلون ادارة بائسه. يعني انا حكومة، انا وزير داخلية، اجي اسجل التك تك واخذ من دول المساكين 700 و800 الف واجي امنعها بالمنصور. اجي انا اخذ منه 700 الف واعطيه رقم، ومن يروح الشارع فلسطين ياخذونها يحجزونها ما يهدونها الا 200 الف. يعني انا اسجلها بالقانون، ومجلس محافظة نينوى المحافظ يوقع كتاب بمنع تجوال التك تك بالموصل. عايشين هاي شلون يصير هذا الكلام؟ دابينها بس على المناطق الشعبية. هو صاحب التك تك ما مقتنع بها. شوفوا لهم حل حتى ننتهي من هاي القضية. يعني انت تطلق قرار ومبهدلين الناس 700 800 الف تاخذون من دول المساكين، وبالنتيجة هسه اتحدى اذا يروح للمنصور. تقدر تروح المنصور؟ انا كفيلك الله. ياخذونها منه. الساحة مال المظفر قمت ما واصل. ياخذونها منه. زين شنو القانون؟ يعني القانون هنا اكو قانون وورا السده ماكو. يعني هنا تك تك حلال وبزيونه حرام. لو قانون هو واحد لو ما نعرفه احنا، يعني ما هسه جانا. هو العذر مال الدولة يقولون بان هي طببوها لعبه اطفال. نعم. لعبه اطفال تطببتها لا، لا، شلون سجلتوها؟ 2016. لا، لا هي كبداية. نعم. جايبينها للعوائل ترفيهية، تخلي عائلتك وتفتر. نعم. ما شفتها بال 16، نقول بال 16 كانت قليله، بال 17 قليله، نعم. بال 18 ما شفت الناس شلون تشتغل بيها. إي نعم، صارت تشتغل فيها حوادث وتمارس بالبداية. حوادث. طببتها لحد ال 24، لحد ال 23. يلا قطعتها. ترقيم، فتح الترقيم، انه بس شنو؟ سوى له صاحبي وقفوه مرقم واجازه سوق، ليش ما شايل wire سحب؟ يقول له شو اسوي بيه؟ قال له بالله عطلت بالشارع. بالله بطارية هبط. اطفائي، هم صح. الاطفائيه هاي هم صح. شد.